انا راه حلاقت، انا راك شفتيني، راك كاين ولا ما كاينش؟ حلق في ال backyard عنده هذا صافي بخير. الاخوان هذا راه ساكن حدايا، والله الا فوق ما كنقناط ولا كنعيا من الخدمة كندخل الفيفا كنصوني على عزيز نقول له حل ديك الفيفا كنسلخو مزيان بالارسنال. هو تيلعب مدريد بالبارسا ما خلا ما لعب، انا بالارسنال كان يعني انا عندي ال preuve، انا ما غاديش نكذبك قدام الجمهور ديالك. مرحبا. ما غاديش نكذبك، كاين الدليل ولكن ما شي مشكل. شي نهار كاين تطور، نديرو شي live. تطور. عزيز اش نقول لك اخي عزيز في الكوافوره اليوم شو مهجموا عليا في هذا ال live؟ تبارك الله عليهم، خدمة مزيانه وخدمه زوينة، غير كيما domaine كاين خصنا نهزو بعضياتنا ونعاونوا بعضياتنا، واللي عنده شي نصيحة اللي غتفيد شي واحد يشارك نصيحة مع واحد اخر اللي يلاه بادي ولا يلاه عنده فكرة ولا عنده مشروع، بلاصة ما كل واحد كيحاول يبان واعر من الاخر. خاص تكون منافسه بحال هكا. الناس اللي امريكان بزاف تيعرفوا كاينين جاليات كيتعاونوا مع بعضياتهم بزاف. للاسف الجالية المغربية ما كاينش تعاون بزاف، كتحس كاين واحد منافسه، كل واحد كيبغي يبان واعر هو الواعر على الاخر، كل واحد راه انا اللي صوفيت وانا اللي درت وانا اللي درت. بالعكس كل واحد يشدوا بعضياتهم يعاونوا بعضياتهم، كنا كاملين كجاليه نقدروا نكونوا احسن. لا انا متفق معك، والحلاقه كيف قلت لهم هنايا راه فيها الفلوس اصاحبي، فيها مستقبل زوين، فيها الفلوس مزيان. وباش عندك الدري اللي قال لك 3 سنين وزعما صعيب تحل المحل، ما صعيباش، ولكن جامع الفلوس شوية. business في البنكات تيقدروا يعطوك business loan الا كان franchise، الا كان الحلاقة مثلا franchise هي بحال مثلا تيكون شي domaine ديال الحلاقة وتكون شي شركة الا تكون شاده هذاك ال domaine ديال الحلاقة كتقدر كتكون déjà عندهم، يعني انت كتشري غير السمية ديالهم يكون ال business ديالك، ولكن تيكون شي واحد بحال مثلا Subway ولا مثلا في restaurant مثلا ماكدونالد ولا مثلا سميتو، تيكون بحال هكا les domaines ديال الحلاقة تيكونوا محلات، والبنكات كيتعاونوا مع الا كان déjà business يعني، ولكن خصك تكون جامع فلوس، يعني يقدروا يعطيو حتى 90%. الا كان المحل مثلا business بغى يتباع 100,000 دولار مثلا، انت خاص تجيب 10,000 وهما يكملوا لك داكشي، يعني داكشي كامل ال matériel كلشي اللي خاصك. وانت كتشري محل واجد كتدخل عليه واجد. واش كتشري ولا كتكري؟ كتشري business ديالك، كتولي business كيولي ديالك، كتاخذ كريدي من البنكه وكتمشي تخلص البنكه، تسمى business loan، business acquisition loan. كتشري انت franchise، خاص تكون franchise ماشي اي محل، خاص تشوف franchise، يعني ماشي غير في الحلاقة. اللعيبة هذه الناس بزاف اللي امريكان وباغيين يديروا business ديالهم وسميتو، سول على franchise اي domaine بغيتي، مثلا Subway مثلا الماكلة، هاد اللعيبة كيتلاحوا ليها بزاف الهنود واسيويين. مثلا كتكون عندك Subway كتحل واحد صافي كتدخل، يعني الشركة déjà كتكون عاطيه ضمانات بان ال business model déjà ناجح، يعني déjà عندهم clients، عندهم سميه، هما كيديروا لك الاشهار، هما تيديروا لك السلعة، هما كيجيبوا لك كلشي. كتكون عندك contrat مع مثلا موالين المحل، وكاين ال business ديالك، انت اللي كتخدم، انت اللي كتدخل فلوس، انت اللي كدير كلشي. مزيانه هذه plan زوين، يعني وخصوصا هذيك ال franchise بحال مثلا Subway déjà معروفة، يعني ال client غيجيوك معروفة. واش كاين في اي حاجة، كاين franchise في اي حاجة، في صناعة السيارات، في ديال في الماكلة، في الحلاقة، في اي domaine تدخل في سميتو babysitting، داكشي ديال child care ديال الدراري الصغار، كاين مدارس، كاينين دوك اللي مثلا انت راك عارف هذيك سميتها، هذوك اللي كيبيعوا ال pièces ديال الطوموبيلات مثلا، اللي كتمشي عندهم الباتريات، فهمتي، كاين هذوك كاملين franchise. يعني ما كيكونش شي واحد مول المحل، تيكون كل واحد شاري السمية وكيدير business بسميت ديك السمية، ويكون عندك مثلا خاصك تستوفي شي شروط. مزيانه plan زوين. الربا هذا خويا، الناس شوف اللي ونصيحة الناس اللي باغيين يجيو للميريكان، الا كتخاف من الربا ولا عندك مشكل من الربا وداك الشيء، بلا ما تجي صراحة والله، لان ما يمكنش تقول لي غنعيش وغادي نعيش عيش à zéro وغنجمع الفلوس، ضروري غادي ال système ديال الميريكان كامل داير على الكريدي ودايز على ال loan، ما يمكنش غادي غدير واحد المستقبل à zéro بلا اول تحتاج تبني credit، غتحتاج تشري دار، تشري طوموبيل في الاول، يعني ماشي ضروري غتغرق راسك بالكريدي، ولكن تصعب عليك الوقت بزاف باش تركب في الطوبيس مثلا عامين، وجات تركب في الطوبيس باش تجمع باش تشري طوموبيل، يشري شي خرشاشه بشي 1000 دولار ولا 2000 دولار، ولكن خاصك تجمع في الاول، غتجمع شوية في الاول. وزيد على الكريدي شنو كيعطيو اصلا بعد، راه خاصو يكون، راه خاصك ماشي اجي خذ كريدي، راه ماشي السلام عليكم انت جيتي الميريكان هكا الكريديات، راه خاص تكون qualified، خاصك بغيتي عايش السلام بغيت نشري دار، خاصك عندك déjà واحد. Credit history، يعني ماشي اجي والله يستر على كل واحد، هذا هو اللي كاين. ونهار كبير هذا با عزيز اللي شفناك. الله يحفظك. لا مرحبا الخوت، اللي عندهم شي سؤال ولا كاين شي واحد اخر باغي يطلع، انا كخدام في ال domaine ديال البنكات، اللي عنده شي سؤال شي واحد مرحبا. ها هو الناس اللي كيسولوا على الخدمة في البنكه او الدراري الخدمة ديال البنكه وكذا، راه هو الاخ عزيز راه الخدمة ديالو هي هذيك البنكه وما ادراك ما البنكه وكاع داكشي ديال البنكه ال finance. اللي عنده شي سؤال هو راه معاكم، حيت كاينين بزاف الناس كيسولوني على القضية ديال مثلا تشري الدار هنا في ميريكان وشحال ديال الوقت خاص، واش خاصك تجمع. بزاف، ماشي بزاف، خاص يكون عندك déjà انت جامع شي حاجه، ما يمكنش غتشري دار à zéro، يعني المصاريف ديال الدار انت عارف، يعني ما تقدرش تكري appartement تخسر لك شي حاجة غتعيط لهذاك اللي في البيرو تقول السلام عليكم خسرت لي هادي وما غيجيو يصاوبوها لك. الا كانت الدار ديالك راه خسرت شي حاجة راه انت اللي غتميزي، الا ما تعرفش تصاوب راسك راه غتجيب شي واحد يصاوب لي يزير لك الروبيني غيحسب عليك $500. فهمتي؟ يعني الدار خاص تقد عليها من ناحية المصاريف ديالها و l'assurance ديالها والماء ديالها والضوء ديالها وال garbage ديالها والانترنت ديالها، وراه المصاريف ميريكان بزاف، راه بزاف ديال التليفون بوحدو وال garbage بوحدو والماء بوحدو والضوء بوحدو وداكشي. عندما ال appartement راه كتخلص ال appartement كتخلص مثلا غير ال garbage ولا شي لعيبة، كلشي كيكون داخل في الا غتشري الدار خاص تكون قاد على المصاريف ديالها و l'assurance و HOA وكلشي. حيت بالنسبة للناس اللي كيتفرجوا راه ماشي كلشي كيطلع في ال live ولا كيتفرج باغي يدير حرفه ولا شي حاجة، كاين اللي كيبغي يخدم في البيرو مثلا في البنكه ولا في شي شركة بحال هكا. So ها هو دابا عزيز يعني دخل خدم في البنكه، بدا معاهم شحال هادي بلا ما دخل لا جامعه هنا لا والو، يعني بدا معاهم لا والو لا والو، بديت معاهم من تحت الصفر، ما كنتش كنعرف الدولار ما بين الدولار دابا حيت دابا اخي عزيز بنادم كيشوفك تيقول لك الدري هذا خدام في البنكه واقيلا راه قرا شي 3 سنين ولا 4 سنين في الجامعة. لا لا والو، انا حتى الباك ما خديتوش في المغرب. حتى الباك ما عندكش في المغرب؟ لا والو، حتى الباك ما خديتوش. ودابا عنده poste زوين في البنك، راه ماشي غير poste عادي ولا شي حاجة، poste واعر، يعني انا كنعرفو مزيان. So يعني راه باش هكا باش زوين امريكان، هو بدا بلا ديبلوم بلا باك، وبدا منين بديتي الخدمة الاولى ديال كاشير ياك؟ كاشير الاول اللي كتدخل عنده السلام عليكم صرف لي هذا الشيك، من تما، وكانت غير part time، كانت غير 20 ساعة وشوية شوية ولات full time، شوية تحل واحد poste اخر تزاحمت معاهم والسنطيحه وداكشي ديال المغرب طلعتي الفوق يعني شنو لا دابا بخير الحمد لله. زوينة امريكا. عرفتي كنت سمعت واحد سميتو كيقول لك، قال لك هنايا تيعاونوا شي واحد اللي فاشل حتى كينجح، وفي المغرب كيبقاو على الناجح حتى كيفشلوه. والله ما كذب عليك، زعما انا عشت هذيك هاد اللعيبة في المغرب ديال كتكون عندك طموح وباغي دير وباغي سميتو وما تيخليوكش، هذاك الشاب ديالك هو الاول ما تيبغيش تزيد، يخاف ما ديري بلاصتو. قول لهم قبل ما تجي لامريكا شنو كنتي خدام في ال sécurité؟ كلشي sécurité، خدام بواحد الشركة ديال انجيليك، اللي تيعرف الشركة ديال انجيليك كاينه في كازا، ديال داكشي كيصوبوا داكشي ديال الضو وداكشي. خدمت في الطريق، خدمت في ال marché، خدمت في الحوت، في المرسى. دابا الناس كيسولوا هو جا زواج، هو يعني داكشي علاش ما جاش بالقرعة هو يعني جا زواج. وكيف هو فاش جا دخل direct بدا كاشير خدمة في البنك من بعد؟ ماشي من الاول، ماشي خدمت من الاول عادي في واحد سميتو بحال المحل ديال بحال قلتي تارجيت ولا سميتو تيبيعوا داكشي البيع والشراء، ضروري شي خدمة في الاول غير t'engager وتعرف كيفاش تهضر مع بنادم وال système ديال سميتو. ولكن راه شوف انا قلت واحد سميتو هنا في ميريكان اللي زوين، راه اي poste تقدر خدمتي فيه الا عندك، انا نقول لك مثلا خدمتي في ماكدونالد مثلا خص تكون اوعر واحد في هذاك ماكدونالد، خدمتي كتقلب غير دوك ال burgers كنتي اوعر واحد، راه يقدر يجي واحد النهار هذاك الماكدونالد يولي ديالك. كاين تكون عندك واحد اللعيبة، واحد ال vision ديال انك انا من نهار شديت في البنك عرفت راسي انا غنشد معاهم بيديا وبسناني، بغاوني نتعلم، بغاوني نقول هادي غنقول هادي، تعلم هادي، قرا كتاب كتسير هاد من départ اي شركة وكتكون انت اللي مخير فيهم وطالع كيبقاو يزيدوا، كيبغيو يزيدوا. كيبقى هادشي اللي قلت لك الفرق في المغرب، راه تحاول كيما داك ال manager ديالك الاول ما غاديش يبغيك تزيد، غيخافك لا ديري بلاصتو. هنا بالعكس ال manager هنايا هو يستافد انك انت نجحتي، حتى هو كتحسب ليه انه راه واش دبيت شي واحد ونجحو ووصلو، هو براسو كتزاد ليه، فهمتي؟ هو براسو لمح لهم. يعني دابا كتجلس مع الشركات الكبار وانت ما عندكش الباك. عادي. لا لا، هذاك شوف، هذاك الدري الاخر اللي بقى ما كانش كيقولوا تيبقى هذيك هي كيبقى اللي ديما في المغرب. هذيك اللي ما بغاش تسرط لي. يعني تخيلوا معايا الخوت هما الدراري اللي كيتفرجوا بلا باك وديك الشيء، والله ما عنده الباك، يعني بدا معاهم غير التسنطيح، نقز من هنا نقز من هنا، طلع لهادي طلع من هادي، من هذيك البنكه ولا كيتسركل كيخرج. والله راه كنت وصلت حتى ولت branch manager، ماشي بقيت معاهم حتى وليت انا هو بحال قلتي مدير ديال الفرع. وليتي المدير ديال البنكه؟ والله والله العظيم. ودابا وليت ما بقيتش مدير، دابا فت المدير وليت business banking دابا مع ال business ديالي. ودابا بنادم اللي قلتي له في المغرب ما يتيقكش. لا لا، ما شوف انا الدري الاخر اللي قبيلة كان تيهضر ديال انه خايف لا الدراري ديال المغرب يشوفوه ولا سميتو، اسمح لي، الا كانت هذيك العقلية ديال كتجي في ميريكان وكتبقى تفكر شنو غيقولوا عليا في المغرب، اسمح لي غتبقى ديما كتفكر في ال système ديال المغرب مع كامل احتراماتي، حيت داكشي خصو يبقى من وراك. وصلتي لهاد الارض السعيدة وتعطاتك فرصة، راه ما يمكنش تبقى تفكر اللور حكاش غيقولوا عليا في المغرب، حكا ناري جيراننا، ناري ولاد دربنا، ناري هادي، راه صافي. راه ما انت une fois كتخرج من المغرب راه تينساوك، راه ترجع دوز عام عامين راه دوك ولاد دربكم ما غيعرفوكش، تلقى كل واحد داز حياته، كل واحد عاش حياته. الا كنتي تبقى كتفكر ناري غنمشي غيقولوا عليا، ناري غيشوفوني، غيديروا ليا، راه خاص déjà فهمتي تكسر دوك القيود ديال الصغور وديال الدرب وديال راس الدرب وناري اش غيقولوا عليا بالدرب والقهوة وداك الشيء. صافي تعطاتك فرصة، يديك ورجديك وبرجليك وبسنانك واللي قالوا لك تعلم تعلم، قالوا لك فهمتي. كنشوفوا من بزاف بعض الناس. وواحد الاخت هي كتسول لك باللي كيفاش يعني تخدم تمايا بلا باك. الاخت هنايا باش تخدم في بنكه في كاشير كتدفع لهم ال CV بحال اي واحد، يعني عادي، خاص غير تكون عندك experience customer service في الاول، تكون عندك وانت هذيك بلا ما تكون عندك تلقاها غير جبهة غير تلقى. شوف انا سميتو ديك واحد النهار مع شكون اللي كان، راه غير تكون عندك هذيك skill ديال انك تعرف تهضر مع بنادم، راه غير هذيك راه حرفه. شي هنا في ميريكان تكون عندك غير هذاك القبول ديال انك كتعرف تهضر مع بنادم وعندك واحد المعاملة وكتهضر بواحد الاسلوب زوين وبواحد سميتو، الا عندك غير هذا ال système وعندك اللغة زوينة، راه واخا بلا حرفه راه بزاف ديال ال domaine ديال الخدامي تكون عندك غير هذا ال skill ديال interview وتهضر معاهم مزيان يخدموك كاع، ما يشوفوا كاع ال CV ديالك، غير هذاك ال interview يهضروك شوف كتهضر مزيان وعندك واحد اللغة مزيانه وعندك واحد الاحترام وكتعرف تهضر مزيان، وامتى تسكت امتى تصنت امتى السؤال يكون بعقلو، راه هذيك هذه حرفه. كون كتعرف تهضر مع الناس وتعرف سميتو والله تمشي بعيد. يا تماما، هذه متفق معك، هذه كاينه. وفي نفس الوقت نيت فاش كتخدم معاهم راه كت prouver راسك، يعني كتبين لهم انك راك كاين، يعني خدمتك ديما. تيموتوا على بنادم اللي عنده طموح اللي باغي يتقاتل. ما نكذبش عليك، ميريكانيين زعما اللي ميريكانيين وفنيانين، شي هاد البلاد راه هزينها المهاجرين. اي domaine اللي واعر، اطباء هنود، المهندسين شينويين، الخدام ال construction ال Latinos المكسيكان، يعني صراحة يعني الميريكانيين هما والله حتى فنيانين. كتخدم معاهم كيتشكاو من شي حوايج. حنا المغاربة راه كتجينا bizarre، يعني كيقول لك حكا ال AC ما خدامش، حكا الصهد، حكا الحرارة خاصها تكون 69 لا 70 بارد، فهمتي؟ شي بلعيبات كيبقاو complain سميتو، راه كتجيهم bizarre، فهمتي؟ لا حكا ما عطاونيش sick time، لا حكا هادي. كتخدم صافي، راه باغي مستقبل، تيبان لك مستقبل ديالك قدامك، ما كتبقاش كيعجبهم هذاك الشيء، والله تيعجبهم بنادم اللي باغي يخدم وكتبغي تبين وتجي وفي الوقت وتحترم الوقت، ويقول لك جي مع 8 يلقاوك مع 8 لا روب، سالي مع 6 ساليتي، شنو خصني ندير شي حاجة اخرى نقدر نعاون، عندك day off، شي واحد called in، انا ن jump in help، فهمتي؟ كتكون عندك initiative وكتكون باغي تعاون الناس، راه كتبان من بوسط هادو كامل يكونوا 100 واحد، تبان تكون انت ديما كتجي في الوقت، ما كتمرضش، ما كتحترم الناس، كتعامل مع الناس مزيان، غير هادي راه توصلك بعيد، غير تكون employee مزيان راه تمشي بعيد مزيان. لا لا لا، تبارك الله عليك اخي عزيز، برافو عليك. كاين راك كاين، غير هو انت ما كاينش في الفيفا، اسمح لي راك ما كاينش. صافي راه ما تبقاش، راه غنجبد الدراري ال preuve وصافي. جبد شي راه نديرو شي live. الله خي عزيز بلا ما نطول عليك. صافي سير، الله يعاون، الله يحفظك، الله يحفظك، تهلا في راسك، تبارك الله على الشباب والشابات، الله يعاونكم، الله يسعدك. يلا تنهضروا من بعد. سير.